السلام عليكم. يلا بينا نعمل طريقة الطعمية المصري او الفلافل زي ما بنسميها في اسكندرية. زي ما انتوا شايفين عملت نص كيلو فول مدشوش، حزمة كزبرة خضراء، نص رغيف بلدي، بصلاية صغيرة، 4 فصوص توم، عودين بصل اخضر او كرات لو عندك، ونص كوباية مية، معلقة ملح، ومعلقة كزبرة ناعمة او مجروشة خشنة زي ما انت عايزة. بجيب الخلاط بتاعي وبنزل الاول بالخضرة زي ما انتوا شايفين، بقطعها على قد ما اقدر يعني صغير، علشان ما تلفش في الخلاط وتترس. بعد ما بنزل بالخضرة الاول بروح حاطة بعد كده البصل والثوم، وبقطع برضو العيش صغير. كل حاجة بنزلها كده واحدة واحدة في الخلاط عشان لما يجي يلف معايا. وبعد كده بنزل بقى بالفول، بقسم الكمية على قد سعة الخلاط بتاعتك، وبنبتدي بقى نضرب كل ده مع بعض، وبنحاول نسيس الخلاط كده واحدة واحدة علشان ما يبصش مننا. لو عندك برضو كبة ممكن تعملي بيها محضرة الطعام، اي حاجة تقدري تستعمليها يعني في الخلطة ديت. احيانا برضو انا لما بكون كده بعمل بالهاند بلندر، بس بكون بقى ضربتها في الاول برضو مع الخلاط او محضرة الطعام. زي ما انتوا شايفين بديها كبسة خفيفة كده علشان الفول يبتدي ينزل تحت، وتاخدي بالك طبعا من ايدك. وبرضو بستعمل المعلقة الخشب بس بالراحة برضو من غير ما المس السكينة بتاعة الخلاط عشان ما اكسرش السكينة. وبيبتدي يلف معايا اهوت زي ما انتوا شايفين، وابدأ بقى افصل واقلب وارجع اشغل تاني لحد ما العجينة كلها تبدأ تبان معايا. بمجرد ما بتخلصي المقدار ده تبدأي بقى تقسميه في اكياس وتشيلي في الفريزر. ولو عايزة تحمري على طول بتديله كده ضربة بالمضرب علشان يبقى فيها هوا، عشان ما تبقاش متكتلة معاكي. وطبعا هعمل لكم فيديو تاني في طريقة التحمير بتاعتها، علشان برضو تطلع معاكي مستوية وحلوة من بره ومن جوه، ما تبقاش من جوه معجنة. وزي ما انتوا شايفين ببتدي اضيف المية واحدة واحدة واقلب لحد ما تعمل معايا العجينة بتاعة الطعمية اللي احنا عارفينها، وتكون ناعمة ولونها فاتح ما تكونش غامقة. زي ما انتوا شايفين اهو دوت المقدار اللي انا حطيته في الاول، هو دوت اللون والقوام اللي انا عايزة اوصله. لسه في شوية هم على الوش، بقلب لحد ما بيختلطوا. وادي كده هو عملنا عجينة ما خدتش 5 دقايق، وبتقدري تعمليها بقى للعشاء للفطار، تعمليها سندوتشات للولاد ياخدوها في المدرسة. وبتبقى بصراحة حاجة يعني جميلة، وليها مش قادرة اوصف لكم يعني الريحة بتاعتها عاملة ازاي، وهي بتتعجن كده في الخلاط، عاملة ريحة جميلة جدا. فأتمنى تجربوا الطريقة دي وتقولولي اهو ادي لونها بعد ما خلصت. جربوها وقولولي في التعليقات.